حنوني كمل tout droit. حنوني دور à droite. واش بيك حنوني؟ GPS بصح ما كاش دخله à droite. كيفاش ما كاش à droite؟ قلت لك دور à droite، تعرف خير مني، منك sérieux. بصح GPS انا جيت خطره لهنا نشفى لازم نكمل tout droit parce que دار السيد راهي غير هنايا زعما. ماشي مشكلة ديالي، قلت لك تدخل à droite تدخل à droite، ما تالي حتى والي، ما تبداش تخرط عليا. ماشي أنا- معاك لا ماشي لا والو. ماشي انا تدخل à droite. درت GPS باش نشوف الا كاين circulation في الطريق ولا ما كاش، sinon الدار نعرفها هي تماك. كي تعرف الدار علاش داير GPS؟ اتبعني كيما نقول لك انايا. خلاص معليش. كل شيء قلت لك دي فيا. صح خلاص خو خلاص. صح قول لي واش جيت تدير في بليده؟ ما انا حنشوف برك فاميلتي ما, وتبات ولا تروح؟ ما على باليش الا نباتوا. علاش ما واش حالك راح تريح طوال. خلاص صح. هو صح المريض. c'est bon نولي للدار نولي ولا غير للدار تريح. نولي ولا للدار. غير تريح. ما نباتش.